السلام عليكم ومرحبا بكم في القناة شيف دنيا. اليوم غادي نجيكم بواحد لا روسيت توت سامبل، هي لا بات بريزي وغادي نستعمل بها لا كيش. دونك كما تشوفوا هنا عندي اكيد عندي زبده، عندي 125 غرام ديال الزبده على حراره المطبخ. عندي كذلك 250 غرام ديال الطحين تيب 55. عندي بيضه صفراء واحده، الملح و50 غرام ديال اللبن. غادي نبداو غنشحو لو بلان طرافاي باش يكون. غنبداو نديرو الطحين، on va faire un puits. غنديرو الملحه كذلك الزبده كما تشوفوها، وغادي نجمعو هادشي. alors الا بغيتو ديروا une pâte brisée sucrée في بلاصه الملح غادي ديروا هكاك 50 غرام ديال السكر ابيض. et on va sabler les bouts de doigts le beurre et la farine. كذلك غادي ندير لو بوي ونرمي نضيف عليها صفر ابيض وغادي نبدا نجمع. toujours pareil غنبقاو نديرو شويه الماء بيان سور شويه بشويه وغنبداو نجمعوا لا بات ديالنا. شويه د الماء et je pense que ça va être suffisant باسكو على حساب البيضه. ان فيت البيض هو اللي غادي تزيدو ولا ما تزيدوش، الا كان الصفر البيض صغير ولا لا. On a travaillé un tout petit peu. Après, on va la laisser se reposer. المهم انا غادي نديرها في البلان في لو بول و جو في لا فيلمي ونخليها شويه ترتاح في الفريغو وباش نكمل لكم لا كيش. ما حد لا بات بريزي ترتاح في الفريغو غادي نديرو لاباري تتسمى لاباري اللي تنعمرو بها لا كيش. غادي نستعملو 200 غرام تاع لا كريم فريش ولا كريم ليكيد ولا انتيير اللي بغيتو نطاخ. وندير 200 غرام 200 غرام دو كريم، جوج د البيضات، شويه د الملح بيان سور غادي تبقاو تدقوا، الفلفل الاحمر ابخي على حساب العطريه ديروا على حساب كل واحد والذوق ديالو. الابزار ابيض، القزبر يابس، وشويه د ليمونطال. تقدروا ديروا فاش كيغي، تقدروا ديروها بالطون، ديروها باش ما كان عندكم ديروها. et je vais la mettre de côté pour préparer la pâte. المهم البنات خرجت من الفريغو لا بات بريزي ها كما تشوفوا تتجي رطبه. غادي نهز
la farine sur le plan de travail. Et je vais commencer à l'abaisser. Alors je vais la faire في الطول لانه j'ai déjà chemisé le moule. غادي نستعمل هذا المول هذا اللي تيتحيد. المهم ديروا المول اللي بغيتوه صافي. وغادي نبداو on enfonce مزيان dans les parois. تقدروا تستعملوا الموس aussi pour enlever les انا هكا كندير نقولوها باتيسري باش تجيني مقاده. دونك من بعد ما درنا لها لا بات بريزي انا استعملت المهم هاد المرحله هذه ما درتها لكمش ولكن درت الفلفله البصله و لو بلون دو داند صدر ديال الدجاج. المهم شحرتهم. تقدروا ديروا كلشي اللي بغيتو ديروه فيها. وغادي نبدا ندير في اللي خدامين ولا مشغولات ولا اي حاجه توجدوهم بكري تكونجو ليهم وتخرجوهم. Et on va mettre notre appareil. بغيتو تزيدوا عليه الفرماج زيدوا عليه كل واحد وكيفاش. دونك فوالا دابا غادي نديرو في الفران على حرارات بور فان كويسون سبيسيال بات بريزي. وغادي نديرو على حرارات 180 دوغري ابوبري على حسب. غادي نشوف 180 160 على حسب. دونك فوالا انا معكم. فوالا البنات من بعد ما خرجت لاكيش ها كيفاش جات بيان دوغي bien cuite. Voilà. تجي لذيذه وتقدروا تنوعوا au niveau du goût. ديروهم تا فيجيتاريان y a aucun problème à ce niveau. دونك نتمنى هاد الفيديو تكون جاتكم خفيفه على قلبكم. وما تنساوش تشاركوا معنا في القناه باش نجيب لكم كل ديما جديد وباش تدعموني وباش نزيد كل ديما je me motive à vous présenter شي حاجه de simple et de convenable. Donc n'hésitez pas à partager كذلك. وما تنساوش un petit like ça me motive. un petit commentaire الا درتوا هاد الوصفه هذه. donc تنقول لكم الى اللقاء pour une prochaine vidéo. السلام عليكم.